هاي قبل الانطلاقة. هلا والله زحمة زحمه، ما اعرف شلون راح افوت، بس المباراة بعد 4 ساعات، 5 ساعات المباراه، وشوفوا الزحمه. هاي عند بوابه واحدة بس. والله شلعت قلوبنا، ذبحوها ذبحوها ذبحوها، والله شلعت قلوبنا. شوف، هاي حاليا انا في حرم ملعب جذع النخلة قبل مباراة العراق وعمان، وفي هنا شايفين الخيمة هاي اللي وراي، قبيلة بني مالك، شيوخ قبيلة بني مالك جايين يستقبلون الضيوف كاس الخليج هنا. حياك الله، الف هلا بيك. من قال حياك. الله يسلمكم، كل الهلا بيكم بديرتكم بالبصرة وبالعراق، حياك الله، نورت. حبيبي، تكلمنا عن هاي الخيمه. والله اطلقنا مبادرة كقبيله بني مالك وعشائر البصرة بانشاء خيمة تراثيه تحمل الطابع البصراوي والتراثي لهذه المدينة العريقه، وكذلك تحمل الطابع التراثي لاخوتنا دول الخليج، لذلك انشأناها على شكل بيت الشعر. الله يسلمك، ومن جوا يعني خلينا بيها مقتنيات وانتيكه بصراويه تعكس الطابع التراثي لمدينة البصرة ولبلدنا الحبيب العراق، فكل الهلا بيكم، نورتوا ديرتكم ويا مرحبا. انت هم لحقتني ليه؟ ما شاء الله ما شاء الله، نحن وراك وراك. حبيبي. وين ما تروح، نجم العراق ونبض العراق اساس العراق يا حبيبي، شو اخبارك؟ تلقاني كل المحافل. والله ونعم منك حبيبي. جميل. ادري والله. ورائع. اشكرك. حضورك اجمل، وهذه المحافل يعني يبي لها ناس تقدم محتوى جميل وتبين يعني المعدن الاصيل لاهل العراق. الله ترى يسلمك. هم تربوا على هذا الشيء الله وعاشوا ونعم بهالشيء. ونعم ونعم. فانت اتوقع شفته حبيبي، من أكيد، خلال أكيد. اندماجك صحيح. وانك انت تروح معاهم. صحيح. يا هلا بك، كل الهلا. حبيبي، شكرا. حبيب قلبي. شكرا لك على حبيبي، تواجدك حبيبي. شنو توقعاتك؟ توقعاتي العراق اذا فاز يفوز بجماهيره، الى الان لم يستقر فنيا. تتفق معي؟ أتفق، الى الان مستواه فنيا يعني لاحظنا مع مباراة الكويت كان شوط للعراق، شوط للكويت الشوط الثاني. العماني، المنتخب العماني هو الاكثر جاهزية من بين منتخبات الخليجية. هذا قل لي لاحظناه. ليش؟ الكويت اولمبي، شباب توهم يستعدون، السعوديه، قطر، كلهم، حتى العراق تو يعني قاعد يستقر على تشكيل. فقط العماني هو اللي جاهز. ان شاء الله. فالعراقي اذا يفوز ذكاء من المدرب واللاعبين يطلعون من الضغط مال الجماهير. يعني جمهوركم مرعب. إيه، متعرض أقوى لضغط، صح. جمهور شغوف، مجنون كرة قدم، الجمهور العراقي. كم تتوقع النتيجة؟ ان شاء الله 3-0. للعراق. ايه، والاباتشي جول. هاي عاطفه، هاي عاطفه. لا لا لا، اكيد 3-0 والاباتشي جول. لا، مو مسخن. لا بس وما حميته 3-0 يا لورنس. إن شاء زين الله. اذا 3-0. والله ايه، على عيني وعلى راسي والله. كيف. العشاء علي اليوم. انا العشاء علي، انا مع العشاء علي. الافضل، انا مع الافضل. اذا 3-0 العشاء علي. وين كباب موجودة شوف، هنا يمنا. شوف. ما نسيت. العشاء علي اذا أبشر. ربحتوا 3-0. واذا تعادلتوا ولا زين انت كل شيء ما يطلع من يمك يعني. لا، انا أنا هو، انا أنا هو. محايد محايد. العراق. العراق، اي عافيه. ان شاء الله. إيش قد النتيجة؟ ان شاء الله 2-1. والله راح اخسركم. هذا راح اشجع العراق، هذا نفس هذا طالعوه برا الملعب. الملحوس. طلعوه برا الملعب. العراق. العراق، اي عافيه. ان شاء الله. إيش قد النتيجة؟ ان شاء الله 2-1. والله راح اخسركم. هذا راح اشجع العراق، هذا نفس هذا طالعوه برا الملعب. الملحوس. طلعوه برا الملعب. بعتني؟ ايه، نفس منو عامر الصبح تقول منو عامر؟ عمار عمار، تعال اعطيني ايش قد النتيجة؟ تتوقع؟ النتيجة اتوقعها اليوم. مو عاطفة. مو عاطفه. ايه. 2-1 للعراق بدون عاطفه. بدون عاطفة. نتمنى الفوز للافضل. ان شاء الله. للافضل إيه، ان شاء الله ان شاء الله. إيه. الى الملعب، كل التوفيق للفريقين، وراح نحضر هسه الافتتاحيه مع بعض. ايش رايك بالدخوليه؟ ما شاء الله، اجواء كرنفاليه والله. اي والله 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 اجواء كرنفاليه. السلام.